السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في البداية صلى الله عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ازيكم يا عبد السلام عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير. في البداية صلى الله عليه والسلام. كل سنة وأنتم طيبين وعام سعيد عليكم بإذن الله. بمناسبة عيد الأضحى المبارك، ربنا يا رب يجعلها عام سعيد عليكم إن شاء الله. السنة الجاية كده تكونوا في مكان تتمنوه، كلكم في الخير فيه إن شاء الله، وتكونوا قبول الخاطر كده ودايما على الله أقرب. صلى الله على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة إن شاء الله الفيديو بتاعنا هيكون عن الشغف وأسباب فقدانه وعلاجه إيه. يعني أنا يعني إيه شغف من الآخر كده، وإيه فقدته وأرجعه إزاي. تمام. أولا كده أنا بسجلك الفيديو أنا فاقد الشغف أصلا يعني من الآخر. هتقول لي ليه؟ لأن أنا حرفيا صورت الفيديو ده، جهزته وصورته، وبعد ما صورت أتفاجئ أول مرة في حياتي أشوف فيديو متصور الصوت جاي قبل الصورة. أنا مش عارف إزاي. بعد ما صورت لقيت الصوت وبعد ومنتجت الفيديو خلاص في اخر دقيقتين اكتشفت ان انا اصلا بقالي 10 دقايق بمنتج والصوت اصلا متقدم. لقيت ان الكلام مش نافع فبعيد الفيديو. انا عنديش الشغف اصلا ان انا اعيد الفيديو، بس ان شاء الله يكون احلى فيديو هتشوفه في حياتك باذن الله. بسم الله. في البدايه كده لايك وشير الفيديو عشان يوصل كل الناس. ما تنساش تصلي على النبي صلى الله عليه وسلم. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه، ده عايز يتعالج ويجينا. بسم الله توكل على الله صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. بسم الله نبدأ كده. أول حاجة إيه الشغف؟ إيه هو الشغف أصلا؟ والتعريف الشغف هو التأقلم مع الألم في رحلة تحقيق الإنجاز. يعني إيه؟ أي حاجة بتعملها في حياتك هي ليها ألم. أي حاجة حلوة أنت عايز توصل لها لازم تتعب ليها. لا يؤكل العسل إلا بالعقل المر. فأنت عايز توصل لكلية معينة فأنت كده كده هتتعب. فهو ده الشغف. الشغف إن أنت لازم تتأقلم مع الألم بتاعك مع المذاكرة بتاعتك عشان خاطر توصل للإنجاز بتاعك اللي هي الكلية بتاعتك أو إن أنت عايز تفرح حد. طب إيه هو الشغف والفرق بينه وبين، يعني إيه العلاقة بين الشغف وبين الطموح؟ الطموح هو حاجة، هدف انت عايز توصل له. انا طموحي ان انا اكون دكتور. الشغف الحاجه اللي بتوصلك ليه، زي العربيه كده. انت عايز تروح مثلا اسكندريه فهتركب ايه؟ مواصلات. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي، ايه الحلاوه دي. عربيه مثلا، العربيه هي الشغف بتاعك. الاسكندريه هي دي طموحك، اللي انت المكان اللي انت عايز توصل ليه. تمام. طب هل العربيه دي مثلا تفضل ماشيه بسرعه دايما؟ يعني مثلا سرعتها بتفضل ثابته؟ لا، مش بتفضل ثابته. لو في مطب في اي حاجه مثلا بيتقلل، طب بترجعها تاني ازاي؟ بتدوس بنزين وهكذا، تظبط غياراتك والحاجات دي، تظبط الزيت. هي انت كده العربيه انت زيك زي العربيه مع فرق التشبيه بقى. بسم الله الرحمن الرحيم كده. يعني كلمتك عن مثلا العربية ديت سرعتها مش ثابتة، فمعنى كده انها بتفقد شغفها. فانت ايه اللي يخليك تفقد شغفك؟ اولا اسباب فقدان شغفك اسباب كتير جدا جدا، يعني حرفيا جدا. فاول حاجه مثلا عندك البعد عن ربنا. تمام. ومفيش اي حد ملتزم هو بعيد عن ربنا مهما كان. بص، سيبك بقى من اللي يقول لك مثلا الواحد ما بيصليش وبيطلع الاول والكلام ده، ديت بس شويه حاجات كده ربنا بيزينه ان هو اللي بيعمله ده صح. فانت سيبك من الكلام ده. ما انت عندك مثلا اللي بيبيع مثلا حاجات مش كويسه، سواء كان خمور او كده، ما هو ما غني وبيبيع سلاح ولا بيبيع، ما غني هو ملياردير. هل هو كده صح؟ لا مش صح. تمام. فالنجاح بيختلف على حسب مبدأك في النجاح، ان انت مثلا تشتغل في حاجه حلال او حاجه حرام، وعلى حسب انت بتقدم للناس ايه. في ناس بتنجح مثلا ممكن في يوتيوب تلاقي واحد بينجح من وبيضاعف الناس، يعني بيضاعف الناس ونجاحه مبني على كده. كل واحد ليه طريقه نجاح وليه مبدأ في نجاحه بتاعه. تمام. اللي داخل عشان خاطر تفيد حد او مش داخل عشان خاطر تفيد حد. تمام. تاني حاجه وهي بعدك عن القرآن، وان انت اصلا مش ما بتقراش قران كتير، ما بتقراش اصلا. ممكن تقعد بالشهر والقران كل ما تبعد عنه يوم يبعد عنك اسبوع. والرسول صلى الله عليه وسلم قال تعهدوا القران فوالذي نفسي بيده اللي هو اشد تفصيا من الابل في عنقها. فكل ما تبعد عن القران يبعد عنك، كل ما تبعد عن القران يبعد عنك. فحاول انت دايما ترجع للقران. تالت حاجه نسيان الهدف. مش فاهم نسيان الهدف ده اللي هو انت اصلا داخل ثانوي ليه؟ عشان حاجه معينه. جيت في نص الطريق وبتقول انا خلاص كده مش هكمل. طب انت نسيت هدفك؟ نسيت انت داخل الثانويه ليه اصلا؟ نسيت الحاجات اللي انت بذلتها طاقة ومشاوير ووقت وفلوس وضياع وأعصاب متوترة وأعصاب أهلك في البيت وعامل توتر في البيت عشان خاطر انت في ثانوية. نسيت كل ده؟ يعني ما ينفعش أصلا. لازم تفضل دايما تفكر هدفك.
فنسيان الهدف من اسباب برضه فقدان الشغف. رابع حاجه البعد عن ذكر ربنا. يعني انت بتقول مثلا ربنا بيقول ايه؟ الذين امنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، الا بذكر الله تطمئن القلوب. فانت طول ما انت ما بتذكرش ربنا هتلاقي دايما ايه؟ شغفك ونفسيتك قليله. عندك مثلا اذكار صباح واذكار مساء ما بتقولش حاجه من دول، اذكار النوم، اذكار الاستيقاظ، اذكار الصلاه، بل يمكن اصلا انت مقصر في الصلاه او ما بتصليش اصلا. فدايما نرجع لربنا. خامس حاجه وهي انك انت بتقارن رحلتك برحله غيرك. فلان ذاكر وما جابش، انا هذاكر مش هجيب، بقى بالمنطق. تعرف ايه عن المنطق يا مرسي؟ ايوه يا بليدي. انت ما تقارنش نفسك بحد. رحلتك غير رحله غيرك، طريقتك غير طريقه غيرك، مذاكرتك غير مذاكره غيرك، كل نيتك واخلاصك في العمل غير اخلاص غيرك. في ناس اصلا بتقعد على الكتاب وهو اساسا دماغه في حته تانية. الاهلي هيكسب الزمالك كام، طبعا دي معروفه يعني، بس Тогда пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. الاهلي هيكسب الزمالك كامل، مدريد هتاخد ابطال اوروبا. فاللي هو اصلا دماغه في حته تانية، انا هتجوز هعمل بتاع. يعني هو بيفكر في حاجه وقاعد على حاجه بيفكر في حاجه تانية. فهي دي كل واحد وليه طريقه، كل واحد وليه نيه، انما الاعمال بالنيات. زي مثلا بيقول ايه؟ مش مهم ان انا اذاكر مثلا 10 ساعات، المهم انا هطلع بايه من 10 ساعات. في ناس بتذاكر ساعتين ابرك من 10 ساعات مذاكره. بتاع 10 ساعات مذاكره اصلا ممكن يخلص ما يستفادش اي حاجه، لانه اصلا نيته مش مذاكره ومش بيفكر اصلا في المذاكره. تمام. سادس حاجة وهي افتكر دايما ان الانسان عبارة عن شوية حاجات. انت عبارة عن نفسية ومثلا مزاجك في الدنيا عموما، اكلك وماديات كلام ده. انت عبارة عن شوية حاجات، لو في اي خلل من دول بيأثر على بقية حاجات، على بقية الحاجات اللي عندك، فبتلاقي نفسك انتاجيتك بتقل، فبالتالي شغفك مبقاش موجود. دايما حاول تحافظ مثلا، يعني لو جيت مثلا لنفسيتك فهقول لك حافظ على نفسيتك. حاول انت ما تعملش مشاكل. اهم حاجه في الحاجات دي بر الوالدين. اكتر ناس لازم تكون بر بيهم، كنت تسمع كلامهم حتى لو كلامهم بالنسبه لك غلط، هو بالنسبه لك غلط او حتى مش بالنسبه لك غلط، برضه اسمع كلامهم اللي طبعا في معصيه ربنا يعني. فانت مأمور ببر الوالدين. تمام. لان يعني اعظم الاعمال الى الله الصلاه في وقتها ثم بر الوالدين. فبر الوالدين ده من اعظم الحاجات اللي اصلا هتدخلك الجنه، بالذات الجنه تحت اقدام الامهات. تمام. سابع حاجة وهي ان انت اصلا ناسي ان انت في دنيا عبارة عن تعب، عبارة عن كبد. فانت كل ما تيجي تتعب شوية تقول كفاية. مفيش حاجة اسمها كفاية. انت مخلوق في دنيا، ولقد خلقنا الانسان في كبد. فخلاص كده ربنا جاب لك الخلاص، قال لك انت جاي الدنيا عشان تتعب. مفيش راحة الا في الجنة باذن الله، ربنا يكرمنا بيها واياكم. فانت طالما انت في الدنيا اعرف انت هتفضل تتعب على طول، هتفضل دايما تذاكر، هتفضل دايما تروح مشاوير عشان خاطر توصل لحاجة معينة، عشان هتروح هتفضل دايما تشتغل، هتفضل دايما ممكن مثلا تبقى مضطهد، مذلول مثلا من دكاترتك في الكلية. ما تروح الكلية تلاقي نفسك انت اصلا بتاخد 10 محاضرات في محاضرة واحدة، او سلايدات مش بتتقرأ اصلا من الدكتور. هتلاقي نفسك في حاجات كده بتحصل معاك. المهم في الاخير انت معلكش غير انت تتعب. طب هل ممكن تدخل مادة انت مش مخلصها اصلا مذاكرة وتجيب فيها امتياز؟ ممكن تجيب تقفلها ازاي؟ انت مالكش دعوة. انت كل اللي عليك توكل على الله. فبرضه من اسباب عدم الشغف ان انت مش متوكل على الله. انت قاعد تفكر في مستقبلك. انت بتفكر ليه في مستقبلك؟ يعني بيقول لك من يتوكل على الله، ربنا بيقول من يتوكل على الله فهو حسبه. وبعدين ربنا قال لك ولا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امر. فانت قاعد بتفكر تقول انا مش هجيب. يا عم انت ايه اللي عرفك؟ ايه اللي عرفك انت ان انت مش هتجيب مجموع؟ ايه اللي عرفك ان انت السؤال ده هيجي وهتنقص فيه برضه؟ ما انت ممكن ربنا يكرمك وتقفلي الامتحان كله. ليه تدخل الامتحان وتقول انا يا رب اعدي صافي، يا رب انقص 10 درجات بس ما بزيدش، يا رب كذا يا رب كذا؟ ليه؟ انت لسه انت لسه ما دخلتش اللجنه. يا عم اما تدخل اللجنه ادعي باي دعوه بالنسبه لك، ادعي بدعوه حلوه. انما انت مثلا لسه ما دخلتش ما تقولش يا رب، ما تقطعش برزقك. دع الارزاق لربنا، هو اللي بيقسمها. تمام. في بيت شعر بيقول بقدر الكد تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن طلب العلا بغير كد أضاع العمر في طلب المحال. تريد العزة ثم تنام ليلا، يغوص البحر من طلب الليالي. يا عين عليك.
فاللي عايز اي حاجه بيعافر عشانها. تمام، سيبك بقى، مش لازما مش المعنى ان انت مثلا تسهر بالليل وتذاكر بالليل وتنام بالنهار، لا، المعنى انت تتعب سهر الليل، يعني انت مثلا ده وقت الراحه، فانت بتاخد من المقصود من الكلام ان انت تكون بتتعب كده. نكون احنا خلصنا اسباب الشغل. لسه مكمل لحد هنا، لايك وشير على الفيديو عشان يوصل كل الناس، سبسكرايب في القناه عشان خاطر يوصل لك كل جديد. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم، ونكمل مع حيوات بقى ان انا ارجع شغف وكده. اول حاجه قرب لربنا. مفيش اي حد بيلتزم الا لما يقرب لربنا. هتشوف دلوقتي حته من بودكاست ايه المشكله لدكتور حازم شومان، اسمع بيقول لك ايه. انا مين اللي علمني ابقى ناجح؟ ديني. هو انا كنت كده قبل الالتزام؟ والله العظيم ما كنت كده، ولا كنت 1% من كده، ولا في نجاح في حياتي، ولا تغيير في نفسيتي، ولا علاج لشخصيتي غير بالدين. فلازم عشان خاطر تنجح لازم تكون قريب من ربنا. عايز تجيب مجموع معين لازم تكون قريب من ربنا. حاول دايما القريب من ربنا قريب من الناس وقريب من اي حاجه هو نفسه يوصل لها. دايما تلاقي في قلبه يقين ان انا كده كده هوصل طالما انا متوكل على ربنا وخلاص كده. فتاني حاجه برضو قلناها التوكل على الله. تالت حاجه تقرب من القران. تمام، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. تمام، فإن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. فقرب من القرآن هتلاقي نفسك الدنيا معاك تمام بإذن الله. رابع حاجة حافظ على أذكارك، أذكار الصباح أذكار المساء. والله العظيم أذكار الصباح دي لو أنت طولت أوي بتخش ربع ساعة. أذكار الصباح كلها كده، أذكار المساء كذلك، أذكار الصلاة دقيقتين، أذكار النوم 5 دقايق، أذكار الاستيقاظ هو ذكر أصلا واحد، الحمد لله زي احنا بعد ما ماتنا ولينا شغل. واللي بيحمد ربنا هو بيصحى يجي يوم الحشر بإذن الله. الناس الوحيدة اللي بتحمد ربنا يوم الحشر هي الناس الوحيدة اللي بتحمد ربنا لما بيجي تصحى من النوم. خامس حاجة وهي إنك دايما افتكر انت داخل المرحله اللي انت فيها دي ليه؟ دخلت تالتة ثانوي عشان حاجه معينه، فانت لازم تكمل ليها. سيبك بقى من الموضوع بقى ان انا مش هوصل والكلام ده، لا، انت هتوصل، هتعمل اللي عليك. النجاح عباره عن حاجتين، توفيق ومجهود. التوفيق ده بيجي من ايه؟ من الحاجات اللي قدام اللي فوق. انا قلت لك مثلا 4 حاجات فوق، فخلاص اعملهم هتلاقي باذن الله ربنا يوفقك. والمجهود ان انت تبذل مجهود على اخرك، يعني تجتهد وتعمل اخرك. خلاص انت مثلا توكل على الله وما يتوكل على الله فحسبه، وتعمل كل اللي عليك. تمام. خامس حاجه افتكر دايما ان ربنا حطك في المكان ده عشان تأده، عشان انت دايما تقدر تبذل فيه اقصى حاجه عندك، فهتقدر تجيب مجموع، وهتقدر تحقق حلمك، هتقدر تعمل كل الحاجه اللي الناس بتقول عليها مستحيله، هتقدر انت تنفذها باذن الله. لان ربنا قال لا يكلف الله نفسا الا وسعها، والرسول صلى الله عليه وسلم قال كل انسان مسير لما خلق له. انت حطيت في حاجه فانت قد الحاجه دي. ربنا مش هيوكلك حاجه دايما ان هي تكون في اقصى من قدراتك. كل واحد بيتحط في المكان اللي هو فيه. من ضمن بقى الحاجات مثلا ان هي ممكن ترجع لك شغفك تاني، نظف مكتبك، نظف المكان اللي بتذاكر فيه، ظبط طريقه مذاكرتك، شوف الطريقه المناسبه ليك في المذاكره ايه واشتغل بيها. هتلاقي نفسك دايما انتاجيتك اكتر واعلى. طب لما يكون مثلا شغفي قليل اعمل ايه؟ ارمي نفسك على المكتب، مالكش دعوه بقى لا بشغفك ولا مش بشغفك والكلام ده. اقعد ذاكر على الكتاب. افتكر دايما ان انت اصلا ساعات شغفك بيكون عالي قوي، ساعات شغفك بيكون قليل قوي. تمام، ساعات ما يكون شغفك عالي اشتغل على اخرك، ساعات ما يكون شغفك قليل اقعد ذاكر. وشغفك مع ان انت مثلا تلاقي نفسك بتنجز وبتاع، هتلاقي نفسك شغفك بيزيد لوحده تلقائيا. من حاجه وهي الدعاء باعاده الشغف والاحياء من جديد. تمام، ربنا بيقول انه هو يبدئ ويعيد، فربنا هيرجع لك شغفك تاني زي ما بدأوا من أول مرة، هيرجعه لك تاني بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. من يحيي العظام وهي رميم، ربنا اللي أحيا العظام، مش هيقدر يحيي لك شغفك. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. فربنا طالما خلق فيك شغفك من أول مرة، خلق فيك شغفك، يقدر يرجعه لك تاني. تاسع حاجة وهي بطل تشتكي. بلا صياح، أرجوكم بلا صياح، الوضع ريلاكس خلاص. بطل تكون شكاء بكاء وكل حياتك عبارة عن شكوى وعياط، لأن كتر الشكوى ده بيخليك دايما ان انت تكون يعني طلعوا يا محي ورجوا كده ولفوا بالبكرة. كتر الشكوى بيخليك دايما تحس ان انت خلاص انت مش هتطلع من المشكله دي. انت خلاص طالما انت اشتكيت كتير، فانت المشكله ديت انت هتفضل فيها دايما. لا، انت
فكك من الشكاوى كتير بجد، وحاول دايما تدور على حلول تطلع بيها من الشكوى بتاعتك وتنجو بيها بإذن الله. تاني حاجة، بص الموضوع كأنه حاجة عادية خالص. يعني ايه ثانوية عامة؟ هيحصل لي ايه يعني؟ هموت يعني؟ مش هيحصل أي حاجة. هتاكل مني حتة برضو يعني، مش تعمل لي حاجة يعني. ثانوية عامة خلاص، زي سنة زي أي سنة، مرحلة زي أي مرحلة، فأعمل اللي عليا فيها، خلصت زي ما تخلص بقى. جبت المجموع اللي عايزه خير وبركة، ما جبتهوش خلاص، أنا ربنا شايل التحويشة ديت، تحويشة المجهود بتاعتي شايلها لي في حاجة تانية أحسن بكتير مما أنا أتخيل. سيدنا عمر الخطاب قال: لو علمتم ما في الغيب لاخترتم الواقع. انت لو بصيت على الغيب بتاعك ولو بصيت على الاقدار بتاعتك هتختار الواقع اللي انت عايشه دلوقتي. فمفيش واقع ليك في احسن ولا في خير ليك اكتر من الواقع اللي انت عايشه دلوقتي. تمام؟ دي كده حيويات الشغف، وان انت مثلا ترجع شغفك تاني. لايك على الفيديو عشان يوصل لكل الناس، وسبسكرايب في القناه، يعني تقديرا لمجهود بس اللي احنا بنعمله. ممكن؟ قوي. انت تؤمر يا جميل. انت بس تقشر كده جميل. صلى على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ربنا ينفع بيا وبيكم. تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام. ربنا يوفقكم يا رب، عينكم ما تملش، ما تزهقش من اي حاجه. معلش عارف فتره صعبه، فتره امتحانات، والناس كلها جايبه خيرها، معلش هانت كلها، خلاص خطوات كده وتوصل لحلمك، وتبقى كده واحد كده ما فيش منك اتنين. صلى على النبي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ودعوه حلوه كده من قلبك، باللي يجي في قلبك، اي حاجه تيجي في دماغك ادعي لي بيها. صلى على النبي، يبقى ايه بالزوجه الصراحه كده. ماشي. يلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.